اللاعب القوي، اللاعب اللي بيحب التمرين، الملتزم، عنده شغف، اللي مؤمن بقدراته، ما بيقبل يربح الا بشرف، بيحاول كل شيء عنده يعطيه ليربح، وبس يخسر تخلص المباراة بيقبل الخسارة. أنا هون كنت عم بحكي عن حسن معتوق، يعطيك العافية. مع الأسماء الكبيرة في عالم كرة القدم.